المرتبة دي اختراع، واللي اخترعوها ماستر بيد. جناح ماستر بيد من اشهر البراندات اللي بتعمل المراتب على مستوى العالم. محمد سيف. حبيبي يا استاذ محمد، انا عايزك بقى تشرح لي، انتوا عندكم حاجات في المراتب انا ما شفتهاش عند حد. شوف، اول شيء نحن هون بهيس معرض ده للفنادق، تمام. لكن نحن عندنا ريتيل شوبس، عندنا 20 ريتيل شوب بنبيع للزباين. الفرق بين هيس بين المراتب تبع الفنادق ومراتب تبع الزباين انه الزبون نحن عندنا 17 مرتبه. ده الفرق بقى اللي انا نفسي كنت اعرفه من زمان. شوف إيه الفرق بالفنادق؟ المرتبه هي نفس البرودكت. لكن المرتبه بتاعت اللي موجوده عندنا في معارض للزباين بتبقى مخصصه لكل زبون بنفسه. فزبون لما انا ساعات مثلا انا ماسك الشركه بيسالوني محمد اديني احسن مرتبه، جاوب بستاندر على طول انه ما فيش مرتبه احسن ليك. ما فيش مرتبه احسن ليك حلو. مرتبه مخصوصه لجسمك ووزنك وراحتك. يعني انا مستر محمد مش هينفع اخد بتاعه الفنادق ده وديها البيت؟ المرتبه بتاعه الفنادق بتتعمل هندسه مخصوصه. أيوة. علشان الفندق موجود مرتبه واحده نوع واحد لجميع الناس. كان اجنبي ولا كان مصري ولا كان عربي ولا كان تخين ولا كان رفيع. فده التحدي بالنسبه لمرتبه الفندق، صح. انك تعمل مرتبه تكون تناسب 95% اب تو 98% من الناس. لازم، عشان كده بنروح الفنادق مش عايزين نمشي. الفندق علشان اللينن بتاعه بيبقى قطن. بيبقى 233 تي سي. اغلبيه الفنادق الفايف ستارز تبقى الاوضه اوريدي ساقعه. بيبقى اللايتنج اوريدي عاملينها بطريقه معينه بيدي الراحه النفسيه. بيبقى اوريدي كمان المرتبه بتبقى مريحه جدا. فكل الانفايرمنت بتساعدك انك انت تنام نومه مريحه. انا بقى شفت دي وقفت، انا هي دي اللي جابتني. شوف المرتبه دي دي الوحيده اللي في الشرق الاوسط. بس المرتبه حاجه غريبه جدا. المرتبه عباره عن الريكلاينر. بص سرير دوت في مصر. انت يا تشتري السرير ده من ماستر بيد بالشكل ده، او تروح تجيب حاجه اسمها سرير المستشفى. لو أيوة انت لما تشوف سرير المستشفى بتمرض لوحدك. تمام. الفرق انه سرير المستشفى بيبقى الميكانيزم محطوط عليه مرتبه اللي هي 5 سم و10 سم، لكن المرتبه دي اوريدي الميكانيزم بيبقى بيلد ان جوه المرتبه. المرتبه يعني انت السرير ده بص يعني بص ما فيش ميكانيزم. يا سلام. المرتبه نفسها جوه الميكانيزم، وفيها بيبقى طبقات من الليتكس عشان انت لما انت تنام جسمك ما يتعقرش، البلاد سيركيليشن يطلع بشكل سليم على جسمك. بيبقى البريشر تبع الجوينتس برضو بتبقى المرتبه دي بتساعدك. يا سلام. فدي this is the first mattress in the Middle East not just in Egypt، ودي بتتباع في ماستر بيد. دي خاصه بيكم انتوا الاختراع ده؟ دي نحن عندنا باتنت فيها، عندنا باتنت مسجلين الاختراع هنا في مصر بيها. ما شاء الله.